السلام عليكم. في هذه الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا monotony de la composée de deux fonctions. Alors الا كانت عندنا f une fonction عندنا une fonction g وطلبوا مني par exemple la monotonie de f rang g ولا g rang f. قلنا f rang g شفنا في une فيديو قبل واللي ما شافش يرجع يشوف ديك لا فيديو. شفنا كيفاش كنديرو نحددو ليكسبرسيون، شفنا شنو هي لا كومبوزي، وشفنا كيفاش نحددو لو دومين ديال اف رون جي وديال جي رون اف. دابا الا بغينا نعرفو لا مونوتوني ديال اف رون جي و جي رون اف، الا كانت اف غادا باغ اكزومبل اولا جي غادا من واحد لانترفال اي فيغ ليماج واحد لانترفال اللي هو اف دو اي، و جي فونكسيون الثانيه اف غادا من اف دو اي اولا واحد انترفال جي فيغ واحد لونسومبل هنا ار ما سوقناش. الوغ المونوتوني القاعده عليا ديال كومبوزي دونك فيها جوج لي كونديسيون. الا كانت اف كروسونت مثلا سور واحد اي وحسبنا الشرط الثاني شنو هو، حسبنا اف ديال اي لقيناها انكلودون جي ولقينا جي كرواسونت على هذا الانترفال الثاني جي. هاد ثلاثه ديال الشروط كيعطيونا الا كانت هذيك كروسونت وهذيك كروسونت كيعطيونا جي رون اف. دونك هنا قلبتهم درت هادو درت العكس، درت هنا نشوفو هنا جي رون اف، هنا نديرو اف وهنا نديرو جي. الوغ كتكون جي رون اف كروسونت على الانترفال الاول اي. هنا ما غاديش نفهمو هادي مزيان، ما برهنتش عليها دونك ما غاديش نفهموها مزيان حتى نفهموها بشي اكزامبل. الوغ ولكن اللي نبقاو عاقلين هما كاينين ثلاثه لي كونديسيون. الا كانت اف كروسونت على واحد الانترفال اي، الحاجه الثانيه كنديرو الاف ديال الانترفال اي خصها تكون انكلودون جي، و لا فونكسيون جي خصها تكون كروسونت سور الانترفال جي. الوغ الا كان كروسونت الكومبوزيت هو كيكون كروسونت. وإلا كانوا نفس الشروط غنبدل غير هادو، مثلا الا كانوا مختلفين، الا كانت هادي كروسونت والثالثه ديكروسونت، الوغ الا كانوا مختلفين كتعطيني، والشرط الثاني دائما كيبقى، الشرط الثاني ديما عندنا. الوغ مثلا اف عندنا كروسونت سور اي، غير قلبتهم هادي كروسونت هنا ديكروسونت كتعطينا جيرون اف ديكروسونت سور اي. وإلا كانوا هادي لوكا الاول هذا لوكا الثاني، لوكا لو تروازيام كا الا كان عندنا مثلا اف ديكروسونت و جي تا هي ديكروسونت، الا كانوا جوجهم ديكروسونت، وعندنا الشرط الثاني اف ديال اي انكلودون جي ديكروسونت سور جي، اف ديكروسونت سور اي، وهنا جي ديكروسونت سور جي. الوغ هاد ثلاثه ديال لي كونديسيون هادو كيعطيونا بان جي رون اف كتكون كروسونت سور الانترفال الاول اي. و كاتريام كا الا كانوا مثلا الاولى ديكروسونت والثالثه كروسونت، و اف ديال اي انكلودون جي وهادي سور جي هادي سور اي. الوغ هاد ثلاثه ديال لي كونديسيون كيعطيونا بان جي رون اف ديكروسونت سور اي. شنو نقدر نفهم من هادشي اللي كاتب هنا؟ لاحظوا هاد الشرط الاول الوسطاني اف ديال اي انكلودون جي، شنو هما اي و جي؟ هما لي زانترفال. احنا نشوفوا هادشي كيفاش كنديروه في ان اكزامبل في لي زيكزامبل. الوغ الا كانت اف كروسونت على واحد الانترفال اي وحسبتي اف ديال اي ولقيتيها انكلودون جي، وكان عندك جي كروسونت سور جي، الوغ الا درتي كومبوزي جي رون اف غتكون كروسونت سور اي. الا درتي كومبوزي الا كانوا كروسونت كتكون كروسونت، الا كان وحده كروسونت وحده ديكروسونت كتكون ديكروسونت، الا كانوا ديكروسونت بجوجهم كتكون كروسونت، الا كانوا ديكروسونت وحده كروسونت كتكون ديكروسونت. باش نبقاو عاقلين عليها هادي بحال القضيه ديال واحد المساله ديال الضرب اللي كنعرفوها الناقص في الناقص. مثلا بحال كروسونت غنقولوا هي زائد، زائد في الزائد كيعطينا الزائد. الا كانوا مختلفين الزائد في الناقص كيعطينا الناقص، الا كان ناقص في الناقص كيعطينا الزائد، الا كان ناقص في الزائد كيعطينا ناقص. يعني الا كانوا مختلفين في الموان في البليس باش نبقاو عاقلين عليها. الا كانوا بجوجهم كروسونت كتكون كروسونت، الا كانوا بجوجهم ديكروسونت كيكون كروسونت، الا كانوا بحال يعني كتكون كروسونت، والا كانوا مختلفين وحده ديكروسونت وحده كروسونت عاد كتكون ديكروسونت. دابا نشوفوا في ان اكزامبل. مثلا وصلنا في واحد لا كيسيون، عطاونا مثلا اون فونكسيون هي هادي اف مثلا ديال اكس، هي هادي غاسين ديال اكس بلس 1 اولا غاسين ديال اكس واخا
racine ديال x plus 1 ونجاوبوا على هذا التمرين هذا بالضبط باش نكونوا فاهمين السياق. نجاوبوا على هذا ليكزيرسيس. عطاونا اون فونكسيون غالبا في هذا لا كومبوزي كنحتاجوا دو فونكسيون ايزويل. عطاونا دي فونكسيون ايزويل ماشي ضروري دي فونكسيون ايزويل ولكن كانوا دي فونكسيون ايزويل كيكونوا ساهلين. الوغ عطاونا جوج ديال لي فونكسيون ايزويل وطلبوا لنا في لا كيسيون الاولى تي في اف لو دومين ديال لا فونكسيون اف باردون لو طابلو دو فارياسيون اف دو اف و تي في جي ومن بعد ديتيرميني جيرون دي ديال جيرون اف. دي ديال جيرون اف هو لو دومين ديال لا فونكسيون ريسيبروك جيرون اف. Ou la troisième question, il y a étudier les variations de gérant f sur l'intervalle moins 1 plus infini. نجاوبوا على هذا l'exercice هذا هو très bon exercice باش نفهموا لا مونوتوني ديال لا كومبوزي. دونك اول حاجه بالنسبه لا فونكسيون هذه غتقول اون بالنسبه لا فونكسيون الاولى غتقول on a f est une fonction usuelle. هذه est une fonction usuelle. Donc وغادير تي في اف. دونك كيفاش غيكون هذا الطابلو كنديرو ديريكت هنا اي دي اف. شنو هو لو دومين بعدا دي اف خصنا نديرو هو الاول. هنا اصلا فونكسيون ايزويل معروفه كنديرو الدومين ديريكت ولا بغيتي تحددو حددو. الوغ اكس بلس 1 دونك كدير موان ا هو هذا هو 1 دونك كدير موان 1 بلس انفيني. وإلا تبعتي للخطوه ديال دي اف كما كنحددو دي اف غنلقاو هو موان 1 بلس انفيني. دائما اللي ما فهم شي حاجه يعرف راه كاينه في لي فيديو اللي قبل. دونك لي فيديو اللي تبع بهم الترتيب غادي يفهم مزيان شنو كندير. اللي ما تبعش الترتيب بطبيعه الحال بعض المرات غيلقى مشكل. الوغ بالنسبه لاف الفونكسيون اف هذه عندي هنا موان زان قلنا وكاين هنا كنديرو بلس انفيني حيت لو دومين كنديرو دي اف هو اللي كنديرو هنا. الوغ هذا الطابلو هذا تيتسمى طابلو فارياسيون. هاد لا فونكسيون راسين ديال اكس بلس 1 قلنا توجور كتكون كرواسونت و توجور كتبدا من زيرو. الوغ هاد الفونكسيون هادي راسين ديال اكس بلس 1 قلنا توجور كتكون كرواسونت دائما كتبدا هنا من زيرو. هنا كنديرو لو دومين موان 1 بلس انفيني. حنا درنا الطابلو دو فارياسيون. بالنسبه للجي نفس الشيء قلنا نفس الشيء هنا بالنسبه لمام بالنسبه للفونكسيون جي. قلنا جي est une fonction usuelle. fonction usuelle حتى هي une fonction usuelle avec هاد الفونكسيون usuelle كنعرفوها. دونك فيها دو كا. هادي فيها كا واحد دائما كرواسونت. اما هاد الفونكسيون هادي فيها دو كا. خاصنا نشوفو خاصنا نشوفو الكويفيسيون ديال اكس او كاري. الكويفيسيون ديال اكس او كاري هو هو 1 بوزيتيف. وكنشوفو موان بي سور 2 موان بي سور 2 هي موان 4 على 2 في 1 اللي هي موان 2. كنحسبو هادشي هذا. دونك طابلو دو فارياسيون كنديرو ديريكت تي في جي. شنو يكون طابلو دو فارياسيون؟ هاد لا فونكسيون كنعرفوها فونكسيون ايزويل. اللي ما عرفش لي فونكسيون ايزويل رجع يشوفهم. الوغ هنا كندير اكس هنا كندير موان لانفيني هنا بلس انفيني هنا كندير موان بي سور 2 هذا اللي حسبته هنا اللي هو موان 2. هذا العدد اللي لقيت هنا هو اللي كنديرو هنا في الوسط. وكندير ديك كرواسونت ومن بعد كنقول كرواسونت وهنا كنحسب اف ديال موان 2 نعوض ونشوف شحال. الوغ اف موان 2 اللي عوضت هنا موان 2 او كاري هي 4 في موان 2 هي موان 8 4 موان 8 هي موان 4 بلس 3 هي موان 1. وهنا فونكسيون ديالي هي جي ولا باردون هنا ندير جي. الوغ دابا درت طابلو فارياسيون دو اف و طابلو فارياسيون دو جي. هكا جاوبت على لا كيسيون الاولى. بالنسبه لا كيسيون الثانيه ديتيرميني لو دومين déterminer D de gérant F. Alors, faire la question, qu'est-ce qu'on fait? On a, donc, كنعرفو D de G en F شناهي D de gérant F. قلنا في الفونكسيون la composée de deux fonctions. كنديرو X appartenant le domaine de la fonction الأولى X appartenant D de F tel que وكنديرو F ديال X appartenant le domaine ديال الفونكسيون الثانية F de X appartenant le domaine D de G. Alors, هادي تعطينا X appartenant DF. شنو هي DF؟ DF alors كنا درنا في الأول هي موان 1 بلس انفيني. وبالنسبة لو دومين ديال G دونك F de X appartenant DG. و DG إلا شفتو هاد الفونكسيون هادي بولينوميال هي R. هنا DF يا إما كتحددها يا إما كديرها ديريكت لأن هادي فونكسيون إيزويل كدير موان A بلس انفيني و A هو 1. دونك ملي كيكون شي حاجة appartenant à R هادي لا كونديسيون فيريفيي. علاش؟ لأن أي حاجة أي عدد راه كاين دون R. دونك هادي راه نورمالمون كونديسيون توجور فيريفيي. أي إكس أي كرياتور أي إف دو إكس راه كاين دون R. لأن هنا إكس كاين في هاد الانترفال دونك ممكن نتكلم على إف ديالو إف هادي كونديسيون فيريفيي.
Donc il y a une condition vérifiée, غادي يبقى لي x appartenant à l'intervalle moins 1 plus infini tel de donc هنا وهذا هو l'intervalle moins 1 plus infini. هاد la condition هادي ما بقاتش. إذا أنا حددت le domaine ديال G en f. بالنسبة la troisième question étudie les variations de G en f sur l'intervalle moins 1 plus infini. شنو كدير؟ Donc قلنا sur هاد moins 1 plus infini نشوفوا la monotonie. تبقى معايا مزيان دائما إلا بغينا المونوطوني ديال جي اون اف كنبداو بهذه هي الأولى ومن بعد عاد كنديرو هاد دوزيام فونكسيون. دونك هادي هي البروميير فونكسيون اللي كنبدا بها وعاد كندير من بعد الثانية. راه كنشوف هاد فونكسيون اف كيفاش دايرة على هاد الانترفال. هاد فونكسيون اف كيفاش دايرة على هاد الانترفال هذا. اون اف نشوفها واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. كيفاش دايرة صافي واش كنشوف المونوطوني ديال هاد اف. إلا بغينا نشوفو لي فارياسيون أو لا مونوطوني ديال جي اون اف سيغ واحد الانترفال تنشوف هاد اف كيفاش داير على هاد الانترفال هذا. ريغاردون دابا هاد اف كيفاش داير على موان 1 بلس انفيني كرواسونت. لاحظوا اف كرواسونت على موان 1 بلس انفيني. دونك كنقول بحال هكا اون اف كرواسونت سيغ موان 1 بلس انفيني. اي شنو تاني حاجه كندير؟ شوف باش كنبدا. اول حاجه قلنا كنبداو بهاد الفونكسيون هذه هي الاولى هي اللي كنبدا بها. كنشوف هاد اف كيفاش داير على هاد الانترفال موان 1 بلس انفيني. الوغ من طابلو دو فارياسيون يعني كنحتاج ضروري كنحتاج طابلو دو فارياسيون في المونوطوني ديال جي اون اف. كنحتاج طابلو دو فارياسيون ديال جي وديال اف باش كنحتاج ضروري كنحتاجهم هنا باش نجاوب على لا مونوطوني ديال جي اون اف. قلنا كنبداو بهذه اللي على اليمين دائما هذه هي الاولى. كنشوفو كيفاش داير على هاد الانترفال اللي بغينا نشوفو عليه المونوطوني موان 1 بلس انفيني. اون اف كرواسونت على هاد الانترفال. من بعد شنو كدير ليماج هاد الانترفال. هذا هو ديك الانترفال اي اللي كنا كنذكروا عليه اللي ذكرنا عليه في البروبريتي اللي كتبنا. ها لا بروبريتي اللي كتبنا اف خاصها تكون كرواسونت او لا ديكرواسونت على اي مثلا وكنديروا اف ديك الانترفال خاصها تكون انكلو دون جي. وغنشوفوا الفونكسيون الثانيه كيفاش دايره على جي. دونك ريفينون دابا لهنا قلنا كنشوفوا هاد اف ديال هاد الانترفال موان 1 بلس انفيني. ليماج دان انترفال نورمالمون عندنا دو ميثود باش كنحددوهم. يا اما ما غاديش نورمالمون نحددوه هنا شحال بالضبط. دونك غادي نشوفوا غير انكلو. يا اما كنديروها غرافيكمون ممكن نحددوا ليماج ديال موان 1 بلس انفيني غرافيكمون اولا ليماج ديال اي انترفال غرافيكمون. كنشوفوا لا فالور مينيمال وكنشوفوا لا فالور ماكسيمال. كنشوفوا لا فالور مينيمال غرافيكمون لا فالور ماكسيمال. دونك هكا كنديروا ليماج ديال الانترفال ديال الانترفال الا كانت. بالنسبه لهنا ما عندناش نورمالمون مازال خصنا واحد الشرط ديال لا كونتينيتي عندنا في الباك. دونك كنديروا غير انكلو. الا شتي دابا موان 1 بلس انفيني غتكون انكلو فاش زيرو وهاد لا فالور الا كانت الفوق كنديروا بلس انفيني. دونك انكلو في 0 بلس انفيني. تقدر تكون هادي 1 تقدر تكون 2 تقدر تكون 5. المهم هاد 0 5 راه كانكلو في بلس انفيني. المهم اللي عطاتنا راه غتكون انكلو بلس انفيني. الوغ ليماج ديال موان 1 بلس انفيني كندير هي 0 كندير انكلو 0 بلس انفيني. كندير انكلو كندير بحال هكا ضمنه كنشوف من الطابلو كنجي من الطابلو ها موان 1 ها بلس انفيني وكندير ليماج ديالهم. ليماج ديال موان 1 بلس انفيني انكلو في 0 بلس لا بلس انفيني. دونك انكلو في 0 بلس انفيني. اون فوا تندير هادي كنكون لقيت الانترفال جي ديالي هو هذا. كنشوفوا جي لا فونكسيون الثانيه كيفاش دايره على هاد الانترفال. جي كيفاش دايره على الانترفال 0 بلس انفيني. دابا كنشوفوا عاوتاني طابلو فارياسيون ديال جي. هي جي وخاصني ضروري نوضع الانترفال 0 بلس انفيني. خاصنا نوضعو على طابلو فارياسيون ديال جي. خاصني ضروري هاد 0 بلس انفيني ونوضعها هنا. فين كاين 0 كاين 0 كاين هنا كيكون من بعد 2 موان 2. كيفاش دايره لا فونكسيون من 0 حتى بلس انفيني كيفاش كنلاحظوها دايره كرواسونت. الوغ كنقولوا جي كرواسونت على 0 بلس انفيني. هنا نبقى نقول هادي دابخي تي في اف زعما من طابلو ديال اف. وهنا اش من طابلو استعملت طابلو دابخي تي في جي. وهنا نفس الشيء دابخي تي في اف لان علاش اف موان 1 بلس انفيني انكلو في 0 بلس انفيني جبتها من الطابلو جبتها من هنا موان 1 بلس انفيني. ليماج هاد الانترفال هو هذا هو 0 وهنا ما كايناش. دونك كندير بلس انفيني كندير غير انكلو ما كنعرفش هنا واش 1 ولا 2. المهم راه كاينه في 0 كاينه ما بين 0 بلس انفيني. دونك الا كانت هادي اف كرواسونت و جي كرواسونت الكومبوزي دونك هاد جي رون اف جي كندير اخر حاجه بديت منها رون اف هي هذيك اللي كنت باغي ندير انا نيت.
croissante. إلا قلنا إلا كانوا بحال كندير croissante. إلا كانوا مختلفين كندير décroissante. Sur l'intervalle هذا اللي كنت ناوي ندير عليه la monotonie. Sur -1 plus infini. Alors هكا تنديروا المونوتوني ديال لا كومبوزي. دونك هذه الخدمة اللي كنديروا فيها. Merci de votre attention ونشوفوا شي فيديو آخر إن شاء الله فيه هاد les variations ديال la composée. Merci.